كسرتني انت وقمت وعبرتك بساع. لا تقل الكسر ما يهون على مجبر. قصيت العثق اللي كنت تاكل بيه وخليت التمر بالقاع يتطشر. ما تخطر ببالي حتى بالصفنات، والاصفر كرهته لان انت اصفر. انا صادق كنت وياك بالهمسات، انا صادق كنت وياك بالهمسات، ومن كذبك علي خليتني اتكتر. اهلي علموني والامثال هواي، الطيب التزرعه باي ارض خضر. بس انا وياك كنت صبخه ودود، مثل الشيطان من يكره هيبة المنبر. تريدني اقعد بقلبك وادفع اني جار؟ اللعبة انتهت، حتى الشبش شالوه. الشوط الثاني خلص والحكم صفر. الشوط الثاني خلص والحكم صفر. مع تحياتي حسون المحبوب.